أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن توليتم من بعد ذلك فلولا فضل الله عليكم ورحمته لكنتم من الخاسرين. ولقد علمتم الذين اعتذروا منكم في السبت فقلنا لهم كونوا قردة خاسئين فجعلناها نكالا لما بين يديها وما خلفها وموعظة للمتقين. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. आज इंशाअल्लाह ताला हम सूरतुल बकरा मअ तजवीद आयत नंबर 64, 65 और 66 तिलावत करेंगे। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। ثم توليتم من بعد ذلك فلولا यहाँ पर इस बात का ख्याल करें कि फलोला पढ़ना गलत है। फलौला फज़लुल्लाहि अलैकुम वरहमतुहु लकुंतुम मिनल खासिरीन। सुम्म तवल्लैतुम मिन बअदि ज़ालिक फलौला फज़लुल्लाहि अलैकुम ورحمته لكنتم من الخاسرين. ولقد علمتم الذين اعتدوا منكم في السبت فقلنا لهم كونوا قردة خاسئين. ولقد علمتم الذين اعتدوا منكم في السبت
فقلنا لهم كونوا قردة خاسئين فجعلناها نكالا لما بين यदैहा पढ़ना गलत है, लिहाजा सही मारूफ तरीके से पढ़ेंगे। नकाला लिमा बैन यदैहा वमा खल्फहा वमौइज़तन للمتقين فجعلناها نكالا لما بين يديها وما خلفها وموعظة للمتقين ثم توليتم من بعد ذلك فلولا فضل الله عليكم ورحمته لكنتم من الخاسرين ولقد علمتم الذين اعتدوا منكم في السبت فقلنا لهم كونوا قردة خاسئين فجعلناها نكالا لما بين يديها وما خلفها وموعظة للمتقين صدق الله